السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا متابعين يوميات من المون، يا رب تكونوا جميعا بخير. جولة جديدة ويوم جديد، وحبيت أشارككم معايا اللحظات دي. جولة في برضو اليوم من أوله في رحلتنا للإمارات أبو ظبي. بس النهاردة رايحين مشوار كده لذيذ قوي، وعجبني المكان فحبيت بقى اخدكم معايا. طبعا الطريق حلو، يهدي الاعصاب. والمكان اللي احنا رايحينه هنسمع بقى كده حاجات فيه من الناس اللي موجودة فيه فعلا قد ايه حلو وجميل. يعني يا رب كده يعجبكم ويسعدكم، ويا رب كده الجولة بتاعتنا دي ان شاء الله زي ما تعودنا ان اي لحظات واي وقت حلو بحب اشارككم فيه. شيء من التغيير، تغيروا مود الاكل شوية، يعني تشوفوا اماكن حبيت افرجكم عليها. ممكن تكون رحلة حلوة وظريفة كده، يعني نتفرج سوا على اماكن جديدة. داخلين فين؟ خلاص اهو دخلنا المكان، سوق السمك في أبو ظبي. شايفين المكان قد ايه جميل وحلو جدا، تحفة بصراحة. كل انواع الاسماك زي ما تتمنى تشوفوا. حد يقول انتوا بتعملوا ايه، كل الاسعار، من اقل الاسعار لاعلى الاسعار هنشوفها سوا مع بعض. بس نسمع راي اللي واقفين هناك في السوق بيبيعوا. شوفوا معايا كده، ربنا يا رب كده يكون عجبكم. شايفين انواع السمك، حاجه تحفه بصراحه. استاكوزا، يعني كمان كان الوقت كان مثلا العصر كده، بتفرج كان قبل رمضان طبعا. الدنيس والوقار، يعني عايزة سمك التونة صراحة شكله تحفة. طبعا في بياخدوه كده كامل، وفي بياخدوا شرايح منه زي ما انتم شايفين كده. طبعا ما فيش حد هنا بيقول صوري ولا ما تصوريش ولا ما ينفعش الكلام ده، عادي يعني. الناس بسيطة وحلوة. وده قرش صغير، شايفين سمكة القرش دي؟ عملت شو استاكوزا 115. كلام جميل. انت قول لي على الانواع بقى. في حاجات، ده المرجان، ده سلطان ابراهيم، ده سلطان ابراهيم، ده سلطان ابراهيم، احنا طالبينه برضه. ده سلطان ابراهيم. وده عروس مصر. ماشي. ده عروس مصر، ده من عندنا. سعره كام بقى ده هنا؟ العروس المصري عامل 55 درهم الكيلو. جميل. سلطان ابراهيم عامل 25 درهم. تعرف ان هو ما فيش فرق في السعر، حتى الناس اللي بتحول الفلوس برضه يقولوا الحاجه غاليه، لا ده ممكن هنا ارخص كمان. لا هي ما شكله جميل، ما بتقارنش يعني. انا قصدي اصل يعني في ناس بتقعد ما بتتقارنش لا يعني. جميل قوي. وده ده السبريم او بالمصري سبريم، او بالمصري دينيس. دينيس، ايوه بالمصري دينيس. ايوه. ده السبريم. طب السبريم هنا سعره كام؟ سعره 35 درهم. ممتاز. 35 درهم. ممتاز، حلو ده قوي. سيباس العربي او العروس العربي. العروس العربي. ده سعره هنا 25 درهم. ده في مصر بيسموه قشر بياض. ماشي. قشر ده جلدته قوية قوي. ده الهامور. الهامور فعلا جلدته. عندنا في مصر برضه هامور او وقار او كوشر بنفس التوقيت اللي فيه ده. ده كل المسميات بتاعته. وده البياض المصري. البياض ماشي. ده البياض المصري، ده معروف عندنا في مصر. الكبيرة دي. وده بقى
عندنا في مصر اسمه دراك. دراك دراك. هنا اسمه كنعل. كنعل. اه ده بيبقى ده شرايح بيتقسم سلايس زي كده. يتعمل ايه بقى؟ ده بيتعمل مقلي، بيتعمل صينيه، بيتعمل على الفحم. ده بوري بقى. ده ده البوري بتاعنا ده. ده البوري المصري بتاعنا ده، وده البولت. البولت ده البولت المصري بتاعنا، ودي التعابين المصرية. يعني انا بشوفها بس ما فكرتش اجربها. لا جميلة دي، جميلة جميلة. متهيألي حاجة دسمة لا لا ده دسمة جدا جدا. انا عايزة اقول ده كده. الجمبري ده بقى ايه؟ في بقى ثلاث انواع. ثلاث انواع. في 3 انواع للجمبري. الاولاني ده ايه؟ في ده روبيان عماني بس مزرعة. عماني مزارع. مزرعة. وده روبيان هندي تايجر اسمر هندي. وده روبيان عماني تايجر اسمر، ده نوع تاني. الروبيان طبعا دي مسميات كتير. دي طبعا الموس. دي سمكة موس معروفة عندنا في مصر. وده عندنا في مصر اسمها دي هنا اسمها تقوى. تقوى. دي في مصر اسمها مياس. دي ما جربتهاش. اسمها مياس في مصر. دي اسمها تقوى هنا. ودي مكرونة. جميل. المكرونة السويسي بتاعتنا في مصر برضه مكرونة. مصر مكرونة. ودي شعري، هنا شعري، في مصر شعور. عندنا الشعور دي في السمك بتاع البحر الأحمر. ايوه دي شعور. ودي طبعا الكابوريا. الكابوريا يعني هنا اسمها جبجوب. جبجوب. هي ليه مربطة كده؟ أيوة عشان دي بتيجي متربطة كده. ايوه. وده الصافي او في مصر بطاطا. ده حلو ده؟ ده في المقلي جميل. بس ما شفتوش كتير يعني. ده كاليماري. ايوه. ده كاليماري ده. وده حبار. الحبار اللي هو بيحتاج مجهود كتير قوي وتنظيف ودنيا. سردين. دي سهلية. دي سهلية. هي شبه البوري بس صغيرة. ايوه ده بوري صغير. مش كده؟ بس طعمها بيبقى جميل جدا. ايوه. وده بقى طبعا ايه جندوفلي. ده جندوفلي او هنا اسمه محار. ايوه. لا جميل قوي. نورتينا يا ستي الكل وشرفتينا وتشرفنا بيك. وربنا يبارك لك. لو انت هنا بقى تعالي لنا هنا ان شاء الله. مش قاعدة، هي يومين كده بس انما مش مشكلة. الله يبارك. تسلم لي يا رب. الله يسلمك. ايوه. بتاع جندوفلي ده. ما قلتليش اسمك ايه بقى؟ انا اسمي عاصم. اهلا بيك. الله يبارك لك يا رب كده ويبارك في عمرك. خد الكارت بتاعنا معاك اهو. هات. دي لحد من اللي معاك. تعرفيه وخليه معاك. شكل الجمبري ضخم جدا. ما انا عايزه اقول لك كده صعبه قوي يعني. انا حسيت مره جربناه ما عجبنيش الطعم بتاعه. ايه اللي انا دي سلطان البحرية دي؟ طب الجمبري العماني العادي ده اللي هو الحجم الطبيعي ده هو اللي حلو. اللي في السوق كله ده كله مسميات. والله. العماني هتلاقيه زي الروبين عندنا في مصر، ده صغير حبايه كبيره. انا قصدي على كده. ده كله ده سرير. طب ده اسعاره ايه؟ ده كيلو ونص 70. ده 10 حبات. هم بيعملوا فيديوهات عليهم، هما بيعملوا كده بطريقه مناسبه قوي وكده زي ما انت بتقول، بس انا ما حسيتش بطعم خالص لما مره واحده بس. اقرب حاجه للروبين في مصر هو العماني وما بيجيش قليل لو لقيت ده اللي هو الشديد. ده اللي هو الدنيس عندنا. دي شفت بقى انا عارفه. ربنا يبارك لك. اسمك ايه؟ اهلا يا عمرو. ربنا يبارك لك. يعني السوق عاجبني هنا بصراحه يعني عشان انا ادخل اسوق السمك عندنا. لا مصر احسن. انا على لا
kilo bashir. Bashir ada 2 kilo. طبعا هم قالوا لنا كل الروبيان او الجمبري ده كله مزارع بسم الله. شايفين شكل الجوزة. ورجعت لكم بقى تاني بعد ما خلصت سؤال عن الانواع والاسعار وكل ده. كان الاكل اللي احنا طالبينه استوى، وهخرج بقى من المكان. شايفين السوق بصراحه حلو جدا، انا عجبني النظافه، المكان حلو قوي، ما تحسوش انكم متضايقين من الريحه. في تنظيف على طول. يعني بصراحه كانت فرصه حلوه قوي ان انا اصور لكم سوق السمك في ابو ظبي. قد ايه كان حلو جدا. انواع السمك بصراحه انا من عشاق السمك بكل انواعه. المأكولات البحريه كده من الحاجات المفضله عندي قوي. المكان والسوق يفتح النفس. يعني لو الواحد كل مره راح طلب حاجه او اخد حاجه وعملها في البيت وكلها مش هيزهق. انا بالنسبه لي كان وقت جميل قوي، ما اتضايقتش. بس قرب ما كان الاكل خلص طلعت بقى بره، وده كانت بقى الصينيه اللي احنا كنا طالبينها. سلطان ابراهيم اهي، وبتر فلاي والكلام ده كله. وده طريق العوده بتاعنا. اتمنى من ربنا كده ان يسعد اوقاتكم كلها. ومسجد العزيز على قلبي مسجد الشيخ زايد، بحبه قوي، من المساجد الجميلة. صورته في النهار بداية الفيديو وفي رحلة العودة. كل عام وانتم طيبين، وربنا يسعد أوقاتكم كلها، وتفرحوا دايما وانتم متجمعين وسط حبايبكم. ربنا يجعل أيامكم كلها كده سعادة وخير. قربنا من المسجد اهو. يعني فضلت أصور وأنا ماشية جنبه كده لحد ما عديناها. أيام جميلة عليكم، أيام خير كلها بركة ورحمة ومغفرة من ربنا. استمتعوا بكل لحظة في وسط حبايبكم. اليوم اللي بيعدي ما بيرجعش تاني. ربنا يجعل أيامكم كلها خير وصحة، ويسعد أوقاتكم كلها بكل لحظة. كانت النهاردة جولتنا ان احنا دخلنا سوق السمك وفرجتكم على الحاجات الجميلة اللي فيه. اتمنى تكون عجبتكم الجولة دي، وفي كل لحظة ان شاء الله هشارككم فيها بإذن الله بأي مكان روحته وشفته وعجبني قوي. كل عام وانتم طيبين، وانتم كل حبايبكم متجمعين دايما في كل خير وفي سعادة. واي حاجة انتم محتاجين ان احنا نرجع نسوق تفاصيل ليها، انا معاكم. دمتم بخير كده يا رب انتم كل حبايبكم. اتمنى لكم اوقات سعيدة كلها صحة وسعادة وهنا. مع السلامة.